بالفيديو عاجل الجيش المصري الآن على حدود سد النهضة حماة النيل. ظهور ديناصور بحري في قاع البحر الأبيض المتوسط يحير العلماء. الفنان عمرو عبد الجليل: بتمنى الموت وبفكر في اعتزال الفن، وقدمت أكثر من 100 عمل فني وعمري ما دورت على الفلوس. القصة الكاملة لصورة هنا الزاهد داخل كابينة الطائرة بدأت بهجوم وانتهت بأمنية، والجمهور يشبهها بالفنان محمد رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بحضراتكم من جديد في نشرة إخبارية سريعة تخص الشعب المصري والوطن العربي. ولكن قبل البدء نرجو حضراتكم بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات والإعجاب بالفيديو عاجل الجيش المصري الآن على حدود سد النهضة حماة النيل. إليكم التفاصيل. اكتملت الاستعدادات لانطلاق المشروع التدريبي السوداني المصري المشترك تحت اسم حماة النيل، والذي سيجرى في السودان من 26 إلى 31 مايو الجاري. ويشارك في المشروع التدريبي عناصر من كافة التخصصات في الجيشين المصري والسوداني، وفق ما ذكر بيان للإعلام العسكري في السودان. وقد وصلت القوات المصرية المشاركة في المشروع إلى قاعدة الخرطوم الجوية بجانب أرطال من القوات البرية والمركبات التي وصلت بحرا. وتأتي مناورة حماة النيل امتدادا للتعاون التدريبي المشترك بين مصر والسودان، وقد سبقتها تدريبات نسور النيل 1 و2. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي: ظهور ديناصور بحري في قاع البحر الأبيض المتوسط يحير العلماء. إليكم التفاصيل. اكتشف غواص بقايا مخلوق بحري غير معروف أثناء الغوص في قاع البحر الأبيض المتوسط، حيث غاص إلى عمق كبير في البحر، وتمكن بمساعدة كاميرا الكشف عن هيكلا عظيما عملاقا لوحش بحري ربما يكون تنينا بحريا أو ديناصورا. وتمكن الغواص من رؤية العمود الفقري في خط مستقيم للكائن البحري، حيث ظهرت عظام فقرات العمود الفقري بوضوح بعد تحلل جسد الكائن البحري في قاع البحر، وفق ترجمة الصحيفة لبنان 24. وتمثلت العظام المكتشفة بطبيعتها المتحللة المتحولة إلى عظام هشة للغاية، لدرجة أنها تتحول إلى غبار بمجرد أن تلمس الآلة السطح. وبحسب المصدر لم يتمكن أحد من العثور على تطابق مع الحيوانات البحرية الأخرى، وأكبر مثال على سمكة يبلغ طولها 8 أمتار، لكن العينة التي تم العثور عليها تبلغ 30 مترا. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي: الفنان عمرو عبد الجليل: بتمنى الموت وبفكر في الاعتزال، قدمت 100 عمل فني وعمري ما دورت على الفلوس. إليكم التفاصيل. أعرب الفنان عمرو عبد الجليل عن رضاه عما قدمه من أعمال خلال مشواره الفني، لافتا إلى أن قدم أكثر من 100 عمل فني استطاع بها أن يثبت نفسه. وأضاف عبد الجليل خلال لقائه مع الإعلامية قصواء الخلالي في برنامج المساء مع قصواء المذاع على فضائية تن إنه بعد تلك الرحلة أصبح يفكر في الراحة، مؤكدا أنه يتمنى الموت ومتصالح مع نفسه في هذا الأمر ولا يخاف من الموت. وأشار إلى أنه رغم تلك الشهرة التي حققها إنه يعيش حياته سعيدة هادئة، ولكن ذلك نتيجة حالة الرضا بالله وعدم الجري خلف جني الأموال، قائلا: الحمد لله عايش مبسوط ومرتاح البال وما اشغلش بالي بالفلوس لأني متأكد إن رزقي على ربنا. وأوضح الفنان عمرو عبد الجليل أن كل عمل يقدمه يأخذ منه جهدا كبيرا وتفكيرا، في حين أن العمل لا يضيف له إلا الشخصية الجديدة التي يقدمها، لافتا إلى أن أكثر الأعمال التي استفاد منها هو فيلم حين ميسرة الذي قدمه للجمهور في الشكل الكوميدي، لأنه لم يكن أحد يتصور أنه سيقدم عملا كوميديا في يوم من الأيام. وكشف الفنان عبد الجليل عن رغبته في الاعتزال الفن والبعد عن الأضواء، قائلا: بفكر كل فترة والتانية إني أعتزل الفن. ولفت إلى أنه أصبح يشعر بحالة من الملل من كثرة الدوشة ووجع الدماغ، لافتا إلى أن كل تفكيره خلال تلك الفترة هو كيف يعيش في هدوء واستقرار. وأضاف أنه يحب المسرح كثيرا ولكنه لم يجد العمل المناسب الذي يقدمه رغم كثرة الأعمال التي عرضت عليه، وأنه لا يوجد ما يعرف باسم دور كبير أو دور صغير،
لكن يوجد دور مميز يثبت الفنان فيه نفسه ودور غير مميز. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي. القصة الكاملة لصورة هنا الزاهد داخل كابينة طائرة بدأت بهجوم وانتهت بأمنية. إليكم التفاصيل. أثارت الفنانة هنا الزاهد خلال الساعات القليلة الماضية الجدل حول مواقع التواصل الاجتماعي بعدما نشرت صورة لها داخل كابينة إحدى الطائرات عبر حسابها على انستجرام، الأمر الذي تسبب في هجوم كبير عليها من رواد السوشيال ميديا. وفوجئت هنا الزاهد بعد دقائق من نشرها للصورة بسيل من الانتقادات لتعود مرة أخرى وترد على متابعيها عبر ستوري انستجرام قائلة للناس اللي بتقول بتصور ازاي في الكابينة، الطايرة ما فيهاش كابينة اصلا، وزي ما انتم شايفين في واحد قاعد جنب الطيار بيصور من السياح في تنزانيا، ودي طيران تنزاني ومش ممنوع هنا تقعد جنب الطيار. وقد تفهم الجمهور الموقف بعد توضيح عنها وتمنوا لها اجازة سعيدة بصحبة زوجها احمد فهمي، حيث استغل الثنائي انتهاء هنا الزاهد من تصوير مسلسل النمر الذي عرض خلال الموسم الرمضاني المنتهي، وطار لقضاء اجازة لمدة اسبوع في تنزانيا على ان يستأنف نشاطهما الفني فور عودتهما. وشاركت هنا جمهورها بمجموعة صور لها من تنزانيا وعدد من المناظر الطبيعية هناك. والتزم الفنان احمد فهمي الصمت في الهجوم على زوجته هنا الزاهد، وفضل هو الآخر نشر مجموعة من الصور له من تنزانيا دليل على صحة كلام زوجته بأنهما خارج مصر. ويذكر أن الفنانة هنا الزاهد شاركت في مسلسل النمر الذي عرض خلال شهر رمضان الماضي بطولة محمد إمام ونرمين الفقي وأحمد عبد الله ومحمود محمد رياد وحجاج عبد العظيم وبيومي فؤاد، بالإضافة إلى عدد كبير من الفنانين الذين شاركوا هذا العمل العظيم، وهو من تأليف محمد صلاح العزب وإخراج شيرين عادل. ولاقى مسلسل النمر نجاحا كبيرا حيث تناول مشكلات الزاغة وتجارة الذهب والكواليس والصراعات التي تحدث بداخلها. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. من تأليف محمد صلاح العزب وإخراج شيرين عادل. ولاقى مسلسل النمر نجاحا كبيرا حيث تناول مشكلات الزاغة وتجارة الذهب والكواليس والصراعات التي تحدث بداخلها. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. من تأليف محمد صلاح العزب وإخراج شيرين عادل. ولاقى مسلسل النمر نجاحا كبيرا حيث تناول مشكلات الزاغة وتجارة الذهب والكواليس والصراعات التي تحدث بداخلها. نسأل الله السلامة يا رب العالمين.